قلت له هناك ناس ما مذكورة من قبل، لا جابوا فخر لا نورة ولا عمرهم داروا اللي مسطورة، وجو الشكل ما يربح اللي داناها. بكيطان وشناني يظهروا في الصورة، في كل مجمع يعرضوا تلقاه. نفخهم ابليس بخبث نفخة كورة، لدرب الرزالة ماشيات خطاه. شراذ من جوك يركبوا غبورة، مصايب يودل للهلاك رياه. اليوم ينطروا وافعالهم مشكورة، والنقب هو اللي هيبة وسيط عطاهم، والواهم حسبهم ناس في منظوره، ولو كان غير فتش بيبان خيار. ناس قليلة اللي محافظة على النقب وتراعيله، واللي بنصح يسعوا في صلاح العيلة، قريب يكملوا يقعدوا من غير نباهم. وبينات في المشهد نفوس قليلة، ما تعوز مني شرح خلق فيها. اللي في قبيلة دايرين قبيلة بالشرح، ولفت الرب العباد بلاها. اللي هذا السيف جرد متوديله، ميعاد الشيطان بيش فيه يساهم. عمده وشيخ وشيخين عويلة عليه يقطعوا بالعيب كان نهار. عمده وشيخ وشيخين عويلة عليه يقطعوا بالعيب كان نهار. اجواد يريد روحه وهو شديله، لا يطولهم الاجواد لا يدناهم. الاجواد حملهم صعب عليه يشيله، هربده بوزن جرام ما يسواهم. هبيل طالقه ربي يدور سطيله، والله لو تبيعه ما يجيب دراهم.